صباح الخير البنات، كي صبحتوا؟ كي راكو دايرين؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم صباح مع الروينه، صبحت مع ال ménage، الله المستعان وخلاص. ايوا واش راح نديرو؟ هذه هي المرأة الماكثة بالبيت. نحط المخايد وهي العاطمة. راني غير بالسيف وخلاص يا البنات، راه واحد الحمان، الله المستعان. نغطيهم باش ما يتغبروليش، خاطرني غسلتهم هكا باش يقعدوا نقيين. يا الله يا كريم. دوي جبتهم على بالكم من السلك، جبتهم باش نطبقهم وراهم نقيين ومغسولين. يا ربي قدرنا وخلاص. البنات هاني طويتهم هكا تهنيت. يا الله نروح نرصيهم في الخزانة. غبرة يا بنتي، عندهم واحد الغبرة، الله المستعان وخلاص. شوفوا والله يا البنات، هادو من اللي عطاتهم لي الحاجة راهم مازال ما ركبتهمش. راني سايباك في حالك، راني سايباك في حالك. شوفوا البنات، بسم الله، عندي هاد الكتان، على بالي هادو اليوم عاد جبتهم من الفاليزه. هادو كتان تاع الصعايد ديال البنات، هادو اللي خيطوهم جلالي. بعد نمشي نشوف كاش خياط يخيط لي منهم شتا جوج ولا ثلاثة للزوج. راه كل يوم يقول لي روحي الجهة اللي خيطوا فيها العتبة، كيخيطوا فيها العبايات تاع الصعايده. يعني هذا قماش تاع الدار، يعني على هاد الجلاليب ما شاء الله، خص واحد اونسيه يخيطهم له. ميادة انا نضربه ميادة. بنتي هذه غبرة غبرة كحلة، الله يستر. استنى استنى ماما، استنى استنى حبيبتي، استنى استنى. غطي غطوا دركا. شكون البنات؟ انا جبت الحصيرة، مع اني قلت لكم راني فرشها غير هي على الطابي، خاطش خفيفة ما يعني بساعة تنقى. قلت لهم مثلا انا حكيتها مليح، ما عندي الدوش ضيقه البنات، شحال نديرو كل حاجة ضيقه ليهم هنايا، ما عندهمش بلاصة هكا وين يغسلوا الفراش وين يغسلوا. نشللها مليح من الصابون. خليها تنشف تبقى مليح. المهم البنات غسلت تاني هاد الكوفيرتا تهنيت، دوكا نشفت، غسلتها مليح، نشفت لي مليح. كنا نخليها تزيد تخفف من الماء باش ننشرها. البنات عندي مده ما غسلتهمش، يعني نهار العيد الصغير ما عرفتش غسلت الصراحة الماء نتاع البالكون. والله يا غبرة كحلة يا لطيف، يكفي فيها صابون ما يكفي فيها. نحير هادو اللي قاعدين ما ينقوا ما يغسلوا ما والو. هادو يا حباباتي قالوا عليكم الطاقة السلبية، راها الطاقة الايجابية في النظافة يا البنات. قال الوسخ من الشيطان والنظافة من الايمان. البنادم ميت ميت، الجهة ما يعيا وياكلها الدود. المهم ما نقعدش موسخه. يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي، شفتوا تغفلي دقيقة كلشي يرون. باش كيما نقول يا اختي خليني ندهك صحتي، راه نبقى هو الصح. المهم نرقد على حاجة نقية وما نباتش على حاجة موسخه. ربي يكفينا، يعطينا الصحة وطولة العمر، هذا ما كان. البنات بعد ما نقيت وغسلت مليح وشللت البيبان، شوفوا دوك هاد الماء وين يمشي. الله يخليكم دوك الباطيمات اللي ما فيهاش القرقاره، يعني دوك الروقالات اللي كيما نقولوا الروقال اللي تمشي هنايا تدخل لك الماء، دوك هذا وين يمشي. محتمه عليا نرفدو هكا الطاسه ونحط في بانيو ونهزو نروح نرميه بحاشاكم في الطواليت. واش راح ندير؟ نشرط الحصيرة وغسلتها يا ما على الغبر شتي. بنات هذه البلاصة اللي نحط عليها السفرة كبيرة. نشفها البنات باش ندخلها. تعالي من هنا مريم، باش نحط فيها السفرة باش نعرف نسيق الصاله مليح. قلت لك المية ماما، المية المية. المية بنتي المية، ما تنزليش لغاية ما نشف نخلص. ايوا بس بعدين ما نخلص. شتو يا البنات مع بزوز ما تسيقيش. تخدمي حاجة معاها. هي البنات، انا غير بايد واحدة نحك هاد البلاصة تاع ال potager. هادي واحد ال potager يا البنات، شفتوا حتى كينط ضربه وحده. بسم الله. يا البنات كينط ضربه وحده، لقيت كاع المواعين. بسم الله. طلعتهم كاع فوق ال potager. شوفوا البنات كيفاش راني مستفاهم. المهم البنات بعد ما نقيت تحت ال potager رتبته، تهنيت، غسلت كاع ال faïence يا البنات، كاع ال faïence غسلتها تاع الكوزينة، الحمد لله تهنيت، كل غسلته. يعني الواحد كينوض نوض ضربه واحدة الصراحة ما نكذبش. نقيت كاع تحت ال potager، تهنيت والحمد لله على كل حال. غسلت المواعين، غسلت هادو تاني باش ندير فيهم المخللات يا البنات. شوفوا كيفاش راني مرصيه، قعدت لي غير البطاكاز دوك نمسحها، ومسحت تحتها تاني، وقلعت تاني البنات ال rideau تاع الكوزينة. شوفوا كيفاش راه مبهدل مايلة والله. كي كنت نخدم الكري وديك الفرينة راكم تعرفوا وليدام. المهم هو ما راه نقي، يعني غير واش شوية راه مغبر بالفرينه. دوك نزيد نقلع هذا تاني، نقلع هذا تاع الباب، نغسلهم مع ضربه واحدة. المهم يا البنات شوفوا كي نقيت البالكو، الحصيرة صايرة نشفت. دوك ندير في بلاصة هذيك كوفيرتا يا ربي باش قلعت داك الماء اللي كان هنا 66 كشفه والله يا البنات. الواحد واش يقول غير الله المستعان. خلاص شوفوا البنات هنايا الحمد لله نقيت كلش ما شاء الله. وهذه يا حبيباتي ما تنسونيش في تعليق و like، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يلا يا كريم، زعما نقول نريح، نجي هذا اليوم نريح فيه حتى نلقى حاجة اخرى. اليوم راح ندير غسيل كبير يا البنات، عندي المكسه، حنقلع الستاير نغسلهم. راهم نقيين يا البنات، غير الغبرة تاع الفرينة، الغبرة تاع الفرينة راه دايرة فيهم حاله. انا نغسلهم ونهني روحي. جيت نشوف كوفيرتا، نشوفها est-ce que نشفت ولا والو باش ننشر في بلاصتها اللبسه. يا بردي، شوفوا البنات، شوفوا كاع اللي غسلته عاود ولا، شوفوا زق الحمام. يا اختي شان واش ندير على زهري يا ربي. شوفوا كلي ما غسلتش البنات صدقوني. ها شوفوا راه زق لي يا اختي. وش هذا؟ استغفر الله العظيم، والله العظيم ما لقى الواحد واش يقول، والله تعبي راح في الباطل. المهم البنات خليت الماشينه تغسل، كنت ندير شوية طعام توحشات وعندي شحال ما كليتوش، غسلته دركا وني نحل فيه باش نديرو في الكسكاس. المهم البنات كملت الحمد لله يا ربي، غسلتهم مليح ونشرتهم، خليتهم حتى يتهواو. دوك ينشفوا الستاير ركبهم الكوزينة الحمد لله على كل حال. درت جوج سلوكه والله، نشرت في البالكو هذا واللي من هذاك نشرت فيه لبسه، وهذا نشرت فيه الستاير. والسلك الزاوج نشرت فيه قش توته وقشي انا. ال couverture خلاص الحمد لله نشفت لي، يعني مليحة. عاود وليت يا البنات قسما بالله صح نسيت، وليت كاع داك اللي داروه في الحمام في ال couverture، وليت كاع جبت شوية ما هكا وسربيته ومسحتهم. المهم هذه يا حبيباتي. المهم البنات كملنا ال ménage، كملنا الغسيل، كملنا الحمد لله على كل حال. المهم هذا جزاءنا لازم. المهم درت شوية طعام، درت معاه شوية خيار وسلطة، راه واحد الحمان ومع الطعام تعرفوا راه سخون، و la sauce ها هي، ورحنا بالراحة راه سخن سخن، ورانا نتفرجوا في فيلم تاع زمان. المهم حلات القعدة انا وبنيتي. المهم هذه هي، ندوق شوية طعام بسم الله، عندي شحال ما كليتوش. بالراحة بالراحة عشان ده سخن يا ميادة، سخن عليك. بردي بردي، شفتي ما انا قلت لك بردي. بردي بردي. بردي وكلي توت بردي. بالراحة بردي وكلي.